وشوفوا على قوم مع من عايشين في 2025 ومازال بحال هاد العناصر كيدوروا فوق الارض. مشيت نشري شي حلوة من ال pâtisserie، نتوما راكم كتعرفوا داك البنات كيكونوا مزيونين وكيحطوهم تما بحال باش كيزوقوا الفيترينا. المهم راكم عارفين باش بنادم يبيع ويشري زعما، بحال القهاوي كيديروا عاوتاني السربايه. ما عرفتش انا هاد الموضة الخاويه اللي خرجت من الجنب. وهو يجي واحد الموسخ، والله الا موسخ، حوايجو موسخين، وجهه موسخ، شعره موسخ، صباطو عامر بالغبره، وجاي خدام كيمسح رجليه في داك البنات مساكن. قال لا مالكي كتشوفي فيا داك الشوفات؟ هي ما كتشوفش فيه كاع، والله الا انا كنشوف بعيني. عاوتاني دار لا ما تهزيش عليا صوتك. السيدة قالت له ما كنهز لا صوتي لا والو، انا كنسمع وكنشوف بعيني. انا هضرت معاه ما قدرش يزيد يتكلم. سبحان الله العلي العظيم، خدام كيستعرض العضلات ديالو على داك البنات مساكن. وداك البنات بحال دابا هادوك داك النوع هذا اللي كيجي يدير بحال هكا، هي باغية تخدم في الحلال مسكينه وكتضرب تماره وهادي، باش عوض ما تشد نتايا ال pourboire وتدور معاها تقول لها بقى لك شي صرف شي 50 ريال ولا اللي كان، هاك خلي عندك الصرف ولا 5 دراهم ولا شنو ما كان، كل واحد يعطيها وتدور معاها وتمشي للدار فرحانة وعاجبها الحال. ماشي تجي تقنطها ولا اخر يقنطها وال patron يقنطها، بالتالي ملي يخرجوا للزنقه تبقى تقولوا بنات الحرام كذا. انتم اللي كتسبوا في هاد بنات الحرام وانتم اللي كتخرجوهم من الطريق، الله ياخذ فيكم الحق. والسيدة كتبيع وتشري وانت تجي تنكدها عليها. عرفتي انت واش راه عندها في الدار شي مشكلة ولا شي بوها معطوب ولا شي موها في شي كروسه كتخدم عليها، ولا زعما هي زعما مسكينه الخاطرة زعما جات وتخدم تما. طز يا ودي يا المسلمين طز. وراه صاحبي عقلها مازال صغير، وراه تضغط عليها نتايا ويضغط عليها الاخر، وال patron ضاغط عليها، ومالين الدار ضاغطين عليها باش يمشيو يخدموها الصرف عليهم وبزاف د الحوايج. راه صافي تخرج الطريق اصاحبي صافي.